عيني فيني. اليوم انا بتعشى برا مع arkadaşاتي وبدي اروح على القهوه وبدي اروح على الجل موزيك. تمام؟ وهيك ما بفزع منك، هيك ما بفزع منك.